اخويا حالتنا كي جيره جيمه ولاد الحومه والناس الله يجازيهم بخير سكينه الزريب جيمه والبيبان اللي سدوا لنا هنايا من العام للعام تيوقعات الحريق هذا هنايا اخويا من العام للعام حتى ذاك العام نفس المشكل وسكينه الزريب نهار ثاني عيد ليله العيد تحرق الخميس ولقاو سكينه الزريب والدراري الشباب الله يجازيهم بخير والله يطولنا في عمرهم هما اللي لقاوهم هنايا ومن الصباح حنا راه من الجورنا شفنا العافيه من فوق السطح وجينا تنجريو وتعاوننا مع عباد الله في سبيل الله حتى واحد ما بينا يعطينا شي حاجه العاطي الله تعالى حنا تنتعاونوا لله ولوجه الله تعالى كاع الدراري الشباب تيتعاونوا انت اخويا حالتنا كيجرا من خدمتنا حتى حنا جايين الضرر هذا انت كبعال هذا الخشب هذا انا ما تنعرفوش شكون السبب اللي جيش على هاد العافيه هاج وجيما حنايا من العام للعام تنطلب باش يجي يحيد عندنا هاد الجبل هذا من هنا ونقي لنا السوق السلطات اخويا ومن لقي السلطات اخويا يجي ونقيو لنا الخميس وتنلقاو ضرر مع الصباح في وسط النهار لا تنوب شوف الناس يبيو دوزي على رجليهم لما ترتي تلقاو المشكل لا بيلاص تلقى المشكل الحي الزريب اي قند اي قند في سوق الخميس طيز ضروا الساكنة خويا حنا ما تنطلبوا من حتى شي حاجة وما هاد الناس الله يعوض لهم تنطلبهم الله تعالى يعوض لهم هادشي ويخلف لهم الله تعالى خويا هادشي اللي تنطلبهم الله وحنا السادة تنجيرو في سبيل الله دابا حاليا كاين واحد الحريق دابا كبير هائل في سوق الخميس الحمد لله بعدا كاينه واحد السيطرة شبع كلية عليه كاين واحد تجاوب كبير كي اتصلنا بافراد الوقاية المدنية التحقوا بعين المكان بسرعة كاين دابا طاقم ديالهم تقريبا واحد الدرجة بعض الكميوات خمسة الكميوات حصروا العافية من جميع الجوانب تنشكروهم من هذا المنبر كذلك تنشكروا افراد الوقاية المدنية والسلطات المحلية في شخص السيد الباشا والسيد القائد والسلطات الأمنية بالنسبة للخسائر اخويا اش بغي نقول لكم باقي الحين ما غاديش تبان الخسائر حتى الصباح دابا راه الليل هذا كي تشوفوا كما قلت لكم هذه التربيعة هذه هذه الحنطة ديال النجارة كما قلت تنشكروا افراد ديال الوقايه المدنيه اللي التحقوا في الحين دابا حاليا دايرين الدور ديالهم وراه تيطفيو فيها خدامين من الفوق ومن التحت وكذلك تنشكروا ابناء الساكنه ديال المنطقه اللي تهيات تفاعلت في الحين وتتعاون هاد الناس ديال الوقايه المدنيه وتنتمنوا من الله عز وجل هاد الحريق يبقى يسيطروا عليه هنايا.